بطحاء مكة يشرق فجر النبوة، تهرول أمنا خديجة بحبيبها ونبيها محمد صلوات ربي وسلامه عليه، تذهب به إلى ابن عمها، إلى ورقة ابن نوفل، يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم ما رآه وما شاهده. يتأمل ورقة، ينظر في سير الأنبياء ومسالك الصالحين ومنهج الأولياء، يقول كلمة عجيبة. يقول ورقة لنبينا صلى الله عليه وسلم بعد أن ذكر له أمنيته في أن يكون حياً حينما يخرجه قومه، يسأل النبي صلى الله عليه وسلم ورقة: أو مخرجيهم؟ فيقول ورقة: تلكم الجملة، ما جاء رجل بمثل ما جئت به إلا عودي. هذه الجملة يا كرام ينبغي أن يضعها كل مصلح وكل ناصح، كل داعية إلى التوحيد، إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. سوف تأتي إلى أقوام تعلقت قلوبهم بالحجارة من دون الله، عطلوا الأسماء والصفات، أولوها وصرفوها عن ظاهرها، عبثوا بنصوص الوحيين من كتاب وسنة، حكموا عقولهم وألقوا بالكتاب والسنة خلف ظهورهم، طعنوا في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنزلوا الأولياء والصالحين منزلة المعصومين، فاتخذوهم أربابا من دون الله، يقضون الحوائج ويتصرفون بأمور الخلق ومقاديرهم من دون الله جل وعلا. لا شك ولا ريب أنك يا ابن تيمية في خطابك التجديدي ستكون غريبا في قومك. ما جاء رجل بمثل ما جئت به إلا عودي. لا يأتي رجل على قوم بمثل ما جاء به الأنبياء، بدعوة الأنبياء، دعوة الكتاب والسنة. ما جاء رجل بمثل ما جاء به الأنبياء من دعوة إلى التوحيد الخالص وإلى اتباع أوامر الله وأنبياء الله ورسله إلا وسيعادى. قال ربي جل في علاه: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. أنت يا ابن تيمية على منهج الأنبياء، فسوف تلقى ما لقي الأنبياء من صد وعناد، من اتهام وطعن على موعد، مع محن ستتعاقب عليك وفتن ستتتابع عليك، ستبتلى، ستمتحن، ستسجن، ستبدع، بل لعل قائلا يكفرك ويتهمك بما يتهمك. يا ابن تيمية، اعلم أن دعوتك إلى المنبع الصافي، إلى تنقية العقيدة مما علق بها من شركيات وثنيات، دعوتك إلى تنقية عبادات الناس من البدع والمحدثات والخرافات، لا شك يا ابن تيمية أنها ستلقى صدودا. فلك ولنا موعد مع محن ستتعاقب عليك على مر 30 عاما.